السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير يا رب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعليه افضل الصلاة والسلام. طليت عليكم بنات بهذا الفيديو تاع اليوم مدربل تاع البطاطا والباذنجان بالحمص، تجي بزاف بنين وهايل بصوص حمراء كما راكم تلاحظوا معايا. تقدروا ديروه للفطور ولا الغداء كما راكم تشوفوا. اذا نروحوا لطريقه التحضير. كما راكم تشوفوا هنا معايا، هنا عندي نص حبه تاع طوماطيش ونص حبه تاع بصل ربيتهم ودرت الثوم. هنا بقى لي، يعني تقدروا ديروه بالدجاج، تقدروا ديروه باللحم كما تحبوا، تقدروا تاني ديروهم بلا لحم. انا بقات لي وحده تاع سكالوب قطعتها هكذا مرصوات صغار، حطيتهم فقط للبنه كما راكم تلاحظوا. راح نقلي كامل هذيك الطوماطيش مع الثوم والبصل كامل. راح ندير هنا الفلفل الاكحل مع شوية تاع القزبر ولا راس الحانوت والزنجبيل كما راكم تلاحظوا معايا. انا درت شوية تاع فلفل ابيض، نحركهم كامل. ما تنسونوش الملح، ما تكثروش برك الملح parce que الباذنجان ما يحبش بزاف الملح كما راكم تلاحظوا هنا معايا. نخليهم يتقلاو لي كامل. صدقوني هاد الوصفة جات بزاف بنينه عفوا. انا عندي الحمص، وراح نمرق بالماء سخونة تيج، اكيد مع الطاجين لازم نديرو بالماء سخون. راح نمرقو كامل ونغ حتى يطيب، يعني يتغطى كامل هذاك الحمص، ونخليه يطيب لي كامل هكذا كما راكم تشوفوا. اذا انا نغطيه ونخليه يطيب لي كامل هذاك الحمص مع الطوماطيش. اذا انا في كاسرونه واحدة اخرى ولا مقلاة، قليت بطاطا قشرتها وقطعتها مربعات وقطعتها هكذا شرائح، وقليت ثاني هذاك الباذنجان. للاسف انا المقطع تقطع لي كامل، كنت انا عن بالي كنت نصور finalement ما كانش. هنا بعد ما قليت هذيك البطاطا راح نحطها هكذا فوق هذاك الحمص بعد ما طاب. لازم نخلي له هنا شوية تاع المرقه ولا la sauce. راح نحطهم هكذا الشرائح. هنا الباذنجان اللي قشرته وقليته ثاني في الزيت هكذا كما راكم تلاحظوا. راح نحطهم كامل هكذا دوائر على هذاك المرقه ولا la sauce هذا. اذا انا نكملهم كامل هكا بنفس الطريقة كما راكم تلاحظوا. فقط لا البنات ملاحظة، لازم البطاطا تاعكم تقطعوها شوية خشينه، وهذاك الباذنجان الثاني يعني تقطعوه شوية خشين باش يعني ما يذوبلكمش كي تقليو ولا كي تحطوه في هذيك la sauce ديالنا كما راكم تشوفوا هنا البنات. بعد ما كملت ستفتهم كامل وخليته شوية يعني واحد دقيقة هكذا ولا زوج برك وطفيت عليه كما راكم تشوفوا. لازم تخليو له la sauce ولا المرقه كما راكم تشوفوا. شاهدكم في الجنة ان شاء الله. ما تنسوناش ب j'aime واشتراك للقناة وضغطوا على زر الجرس حتى يوصلكم كل ما هو جديد. كما راكم تلاحظوا جا بزاف هايل وبنين، اكيد لعشاق الباذنجان. اكيد هاد الوصفة تاع زمان المدربل تاع الباذنجان مع البطاطا. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. سلام.